يما. ها. الحكي بيناتنا يما محصور ضرقه. اوه، عادي حبيبي، اضرقها بالجو. ها، شنو؟ ماما، استحي، ما اقدر. ما حد يشوف، لا تخاف، راح ادور وجهي. ايش بيه؟ محصور ضرقه ومستحي. اولك من شفت بقدك اضرق على الوادم. لا تباوع. اسف وليدي، والله ما قصدي. يما، ما اقدر اسويها بالجو، نقدر ننزل اسويها بالغابة؟ لا، ما راح ننزل، انت صرت كبير، اضرقها وخلصنا. يما، بالعباس زحمة، يعني واذا طاحت على صلعة انسان؟ خي يولون ذول البشر، كتلوا اجدادك كلهم. طبهم مرض غير يضرقون على سيارات الوادم. كل تبن المعفن واضرقها بسرعة، لا نعوفك ونروح. يما، تعالي شطفيلي. ابن القندرة، ايش كبرك تصير بعد؟ شطف لنفسك. okay. آه، كم مرة علمته يلا، ما يشطف صار بس شي. يتدلع. يما، ماكو ماي، بمن اغسل؟ اوف، امسحها.